خوتي طلب كينغ معك. علي بزازل الكلبه، شو شو بزازل، شو شو بزازل، شو شو فيهم حليب سخون، شو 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 بزازل، شو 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 بزازل، شو شوفوا لي العار، شوفوا لي بزازل، شو شو كيهبطوا بالماء، شو شو والله هكا نعصرهم يبداو يهبطوا بحال هكا بحال هكا، يبداو يقطقطوك، يبداو يقطقطوك. بزاز الوصايا، يا بزاز الكلبه، يا بزاز الكلبه. شي يبغي يدوي تا هو كيبغي يدير براسو، كيعرضوا عليه بزاز الكبار اصاحبي. عرفتي الدار عندهم، الدار عندهم قديمه، فيها ديك الاثاث قديم. الناس اللي تحب تخرج en famille. صاحبه مع بزاز الكلب، باش يقول لك الكلب يشبه باش ربي كي مشبه باش بكرشه مربي بزازل مع مولي البزازل شو. مع احبابهم، ما يحبوش يريحوا في les plages، يخرج لل large او عبد الله contactez. شو هذاك هو اللي مخلص كلشي، عنده محل ديال الرويح في وهران. La page تاع تيك توك، مرحبا بكم. شي تراب كين كيحط واحد الخريه قداش. واحد النهار واحد لوطيل مشيت ليه في دبي، واحد الجزائري قال لي كاين تراب كينغ هنا، قال لي راه خلى ليهم واحد الخريه قداش، قال لي قبل كبر من الدخله، قال لي ديال قسنطينه. قلت له يا ودي الله يهديك انت، قلت لي خاطيني. او موح. شو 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 هو راه مرة في حياته مشى هنا، تصرفوا هنا يعطيك البنج. ها مرة في حياته دابا مشى هنا حدا داك اليخت وداك الشيء، ها مرة في حياته شدها راه يسحبها ديما هو. شو كاين. كاع نعرفوا نديرو، راه ما كنبغيوش، لان التواضع جميل، ومن تواضع لله رفعه. التواضع شيء جميل. اما انا عمرني ياك مشيت الدراري الطوموبيلات والحديد، فين مشيت انا؟ راه ما خليت فين مشيت، ولكن نصورش لان التواضع جميل، من تواضع لله رفعه. اما هذا كيبغي زعما يبان بالسلسلة، خويا السلسلات كيديروا هما العيالات، وصلنا ل 2026 هادي حتى العيالات مبقاوش كيديروهم، حيت اللي نتوى نتوى بلا ما دير طانكا. ولا دابا مثلا هذيك رابحه اللي في تيك توك دابا، هذيك واخا نجيبوا ليها الكورميطه ديال شاكيرا والطوانك ديال الملكة اليزابيث فاش كانت في ال prime ديالها في 1955، نجيبوهم ليها ونجيبوا ليها، غتبقى رابحه. علاش؟ اي اي اي. انت والعائلة ديالك. كيكذب على بنادم في ستوريات، بواه ما كيصليش، هو كيقول لهم حاج يلاه جا من الصلاة، عايش واحد الحياة زعما هو زعما راه لحية وكيصلي، كيسحب راسو زعما راه كاين لحية وكيصلي، ما يمشيش لجهنم. هم عبد الله. شو الاخر، شو الاخر، جيب كلشي كيطنق، مخلص كلشي وما عندوش وبز منه. طلع لي فيها. سير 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 ولدي سير. واحد يدير لي. ناري رابحه، ناري رابحه، ناري رابحه، ضاربه تيشيرت ديال هشام ملولي، ناري رابحه، ناري واحد واقف مع ضارب توني ديال البارسا ديال بويان ديال لارسون، ناري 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 رابحه. الدراري لاحظوا لي رابحه عندها الفورمة ديال المورفين، شوفوا رابحه واش عندها الفورمة ديال المورفين ولا لا، ولا بغيتو تاكدوا نخدم لكم شي اغنية بلاتي باش تشوفوا واش عندها الفورمات. فين مشيت يا ولاد القحاب وضروني، ها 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 بالعاني هادشي، شي spam هذا ولا شي لعيبة، ولاد القحاب وضروني هادو اخويا ياسين، هادو راه دخلوا سباما ولا ما عرفتش دخلوا ما عرفتش داروا هاد الناس. دخانه تا هو كيسحبوا بصح، دخانه كيسحبوا بصح، دخانه تا هو دخانه. ديك النهار قال لهم غندير لكم داك واش يقولوا لي اللي كيحرقوا بيه، ما شنو سميتو، شنو سميتو اصاحبي داك المقاطع، هو يديروا لي يدو غدا الامور مزيان، داروا رجلو غدا الامور مزيان، نقولوا لي الامور في الاخر فين وصلت، نقولوا فين وصلت الامور مني فات اليدين وكانت الامور غدا مزيانه، امور فين وصلت. بغى يديروا جيش قلاويه وهو يتحرق، تم غادي يجري لواحد المطفيه حداه في اسفي هي اللي عتقاتو، مورفين ما كيغني عليه، مطفيه اللي عتقاتو. ياسين جبدني اخويا تجابي ايتي اخويا، راه ولات كتخلع اخويا، بنادم راه ولا يدخل لينا دخانه جرب يدي الكارماس، راه هاد الناس راه حقره، راه تحقرنا. واه وتلودني الحوا ما كانش في الحبس، كنقرب نخرج علاش كيجيبوا لي من الدار باش ما نقول والو، بحال الدري الصغير. تلاقيت مع المدير فاش كان راس العام اللي ما كاينش شي حلوة، ويقول لي واحد ال gendarme كان حدايا قال لي بقى البوكا الحلوة، قال لي انت ما صايبت ما تاكل، مالا تقلبت. كنت هكا حياتي ما كانت هكا، مالا تقلبت. كانت هكا حياتي صافي حيد. والله حتى بحالو بالله، والله حتى ال forme ديالو. كورو كافكا. سقين كملنا حتى براد بيت. الله يهديك ست. شكون هذا القدافي؟ انا في وجده. الله يعمرها دار الناس ديال وجده، اقسم بالله الناس ديال الكرم. والله يرحم جدي، انا مشيت قبل ما نشد الطريق الصباح، مشيت زرت المقبرة ديال جدي، ديت الفقهاء قراو شوية القران شوية الدعاء، ترحمت على جدي. فاش نعست في الكرفان حلمت به، جاني بسلهام بيض، قال لي سير الياس انا راضي عليك، وسير بغيتك تمشي للداخله والعيون. قلت ليه جدي بغات تسخسخني دابا حنا جينا هنا بزاف. قال لي الله يرضي عليك اولي. قلت لي صافي انا جدي غنمشي صافي. هذه هي الحكمة اللي خديت. جدك اول واحد سكن في وجده. غتشوف. واش تنصح les jeunes تاعنا اللي ما الماكلة فابور، وفي ستوريات ديالو يدوي لك على دوك المؤثرين ودوك هذاك فوبيا، والماكله فابور، والقص فابور، la salle فابور، كلشي فابور، يرابي فابور، وكلشي فابور، اللبس فابور، وكيدير براسو غيدير اشهار، وكيدير براسو زعما راه داير المزيان. شو ها؟ ما يديروا ال sport، خطيتهم ال sport. شو اللي بارك حتى شو موسوس كاره كيتسنى transfert، كيتسنى يمشي transfert، يمشي لمول البركي ولا يمشي لحبس اخر. شو البرا ديال ماشي البرا ديال تراب كينغ، هذيك ماشي برا كارطونه، حيت كاع ما قاصحة، كارطونه ديال تراب كينغ البقرة قد قد تقنديحه ولا ما قدو كامل. شو كيموسوس، شو مع مخلص عليه. اسمع الشيخ كي تبحر ما تنساش منين جيت. ما عرفتش فاش كان ما عرفتش فاش كان كيفكر بحال سعيد فتاح، ما عرفتش فاش كان كيفكر. حتى قالوا لي دوي دوا، شو ما عرفتش قال. المطالبة بمونو هو مدرب جديد للمنتخب الوطني المغربي. مزيانة اقسم بالله تا مزيانة، ما عرفتش اش كاين. بدا يقول لهم ايمو ايرو ايمو ايرو، بحال هكا يتم غادي يقول لي يلا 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 زلزولي ايمو ايرو، بحال هكا يكونوا خاسرين. بدا يقول لهم يبدا يكلاشيهم بعدا في سيرة يفهموا راسهم. مزيانة مزيانة مزيانة. يقول لي سيميكات ايمو ايرو يماركي، بدا يدير يجي حدا بين سبور، بدا يدير ما خليه تيكوني ديمو يكون مساعد ديالو، لاكيس يكون معد بدني. اقسم بالله تيولي منتخب واعر بالله عالي، عمرك ما تحكى راسك. Yeah, I want to press charges on him, bro. كليبي. لا لا ما كاين لا دليل لا والو. دراري فاش كتضارب مع شي دري وعنده الضفيرات بحال الدريه اش كيدير؟ فيرات ولا الجعبه ديال العمى عطاك بها تا خلف بوك la trace لي مارا خلف. شو الدراري واش كيدير؟ ضفار ماشي ضفار هذوك، والله ما ضفار هذوك، اقسم بالله ما ضفار، حديده جعبه ديال ما بلان ديالي. ها انتم البارح. وباغي يعاود على البارح، واكل قتله بالليل وباغي يعاود على البارح. كنت كندور في تايم سكوير انا وبطريق، ويبان لنا داك خونا اللي كيتكوانس. بطريق نيت اللي خلى هذاك يعطيك بديك الجعبه، راه بطريق هذا نيت، بطريق ويجي عليك. كوني اما بال gris يا اما بالذهبي. صابح واكل قتله وداوي. مشينا حدا بدينا كنصوروا فيه، وينوض ويقول لي عطيني فلوس لحيت صورتيني. قلت له راه ماشي ضروري بزز مني غنعطيك فلوس، راه بغيت انا نعطيك راه دير لي follow صاحبك. نعطيك. وين شريت التليفون منين دا الدراري، اقسم بالله ما نكذب عليكم ما تسرطاتش ليا. صاي هذيك الدراري جريت التليفون ديالي حيدته ليه، وشت واحد العصا ديك اللي كيكون باش حيدتو ليه راه ديالك، راه فين خاصك تحيد، راه واجب هذا. مكالي بها ويضربني بها الراس الدراري هنا، اقسم ويلا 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 بالله ما نكذب عليكم. مع ضربني الدراري وبغى يعاود يضربني عاوتاني، وانا نهبط لتحت هزيته بكابال حطيته الارض. كابال 10 اللي كاين في كارطه كابال، ورقعت ليه وجهه. انتم شوية كي دايرة هذيك الضربة ديال الجعبه اللي ضربك بها، ضربك بجعبه اللي يدك، انت ما لحقتيهش، الفيديو بين كلشي ما لحقتيهش. ها هي. المهم ما خليتش حق الحمد لله. شنو غا ال tatouage، خليتي حقك، خليتي حقك وكتسال، انت كتسال حقك، خليتي حقك، دا الرباح وفضل المال في الحق، دا كلشي. وبطريق حتى هوايا تبارك بطريق نيت الله خويا داك السيد الرجولة، يعني جي الرجولة، خايفوا يفضحوا، خايفوا يفضحوا، خايف بطريق يفضحوا مع شاف كلشي. فيزا ومسكين. ما خلاش ولد بلادو حتى هو كيتضرب. ولد بلادو كيضرب، حنا في حرب، محاربين ضد ميريكان، تا جداك عاد هذاك بالعصا ديالو كيدبر على كرو مسكينه طلاب ديال تم بطريقة زوينة، تا غادي كتصور فيه تعطيه، واش كتصاحبو طلاب غتجي وانت راه طلاب هنا اللي بغيتي تصور معاه خاصك تعطيه 4000 درهم، تا عاد شتا غادي تما غير واحد خدمته، راه خدمته هذيك مرخصة بطريق ولا صافي حتى هو قضى غرض. هي هذيك نضنا مشينا في حالات، تلاقيت مع واحد المغاربة واحد الجزائري. كلا قتله وناض مشى في حالاته بزز، كلا قتله بزز. ارينا الدراري ويقول لي ماك في وجهك كيعرفوني، قلت لهم راه واحد خونا قمشني وريت لهم فيديو، قالوا لي قمشه هذيك راه كون كان في منطقة ساحليه راه تكون صاروخ، راه جاب الله في وجهك جات خفيفة مع وجهك صغير ويدو صغيرة والعصا صغيرة. الله يهديك ما تبقاوش تكذبوا علينا، كونوا منطقيين اصاحبي، وكنشوفوا في القرية كونوا منطقيين اصاحبي. صافي راه انا ما خليتش حقي، يعني ما جاتش تمشي للبوليس، فهمتي؟ ضربني ضربته. كون مشيتي للبوليس غتغلبوا اقسم بالله لا لا. صافي هذيك انا نوريكم الفيديو. شوف ما عندك ما توري. ما فيش صوت، ما نقولش تقاتل.